الحمد لله الزمالك كسب بماتش. لو تعاد تاني مش هنكسب، لو تعاد 3 4 مرات مش هنكسب. ربنا رايد. كورة انت ما لعبتش كورة. الشوط الاول معتمد جمال بينزل بتشكيل، يعني انا لحد دلوقتي مش قادر افهمه. يعني لاعب فتوح باك ليفت ولاعب قدامه بنتايج وينج ليفت. طيب، ده اول غلطة في التشكيل. خطورة سمو الامادي في الدقيقة 7 راح عمل 1 2 سبق فتوح، لان هو اسرع من فتوح. كان المفروض ان بنتاج هو اللي يلعب في الحتة دي، ما كانش فتوح. فراح امادي بانفراد، الحمد لله حطها بيمينه وطلعت بره. ده الشوط الاول، 7 دقايق. سموحه انا شايف انه كان اخطر من الزمالك الشوط الاول. الزمالك ما جاتلوش غير كره واحده، عبد الله السعيد عملها لعدي الدباغ، اللي بصراحه النهارده عدي الدباغ هو وعبد الله السعيد اكتر 2 لعيبه عندهم دم، اكتر 2 لعيبه عايزين يكسبوا. بقيه الفريق عايز وكل حاجه، انما عبد الله وعدي موضوع تاني. ناصر منسي بقاله 4 ماتشات مش موجود. محمد ابراهيم الشوط الاول واضح قوي ان ضغط الجمهور عليه خلاه يتهز وما كانش قادر يقف على رجليه. فبالتالي معتمد جمال الشوط الثاني ابتدى نزل الونش ونقل اسماعيل باكرايت ونزل شيكوبانزا ونزل بتزيرة اللي اي محلل اداء في اي نادي يكون واخد كرسي تحت السلم هيقول لاي فريق هيلاعبنا امسك بتزيرة وسيب الفرقه كلها. ليه؟ لأن بتزيرا اللعيب الوحيد اللي لما بتجيله الكورة بيعرف يتصرف، بيعرف هو اللي يحل لوحده. بقية اللعيبة ما عندهمش حلول. كل اللعيبة الشوط الأول تاخد الكورة تلف لورا وتقوم مرجعها لحسام عبد المجيد أو محمد إسماعيل. نقلات كلها كأنك بتضيع وقت. انت مش راح تكسب، انت راح تضيع وقت. الشوط الأول اللي يشوفه يعرف إن الزمالك لا يتعادل لا يخسر، يوم ما يعمل نتيجة يتعادل. الشوط التاني كورة جت لاخوان بتزيرة، نزول بتزيرة اصلا كركب الدنيا في سموحه. كرة جات له من شيكوبانزا، عملها عرضيه على دماغ عدي الدباغ بالسنتي. عدي الدباغ لما طلع كالعاده عدي الدباغ بيضيع الكور السهله اللي زي دي، بس عشان هو مركز طلع وحط الكرة بدماغه في الارض، جاب جول. الكلام ده كان في الدقيقه 63. في الدقيقه 67 خوان بتزيرة بيخرج والزمالك بيخرج معاه بره الملعب. يعني تغيير بتزيرة كانه طلع ال 11 لعيب، ما طلعش بتزيرة. ابتدت سموحه هي اللي تمسك الكوره من الدقيقه 67 لحد الدقيقه 98. ما عملوش عليه خطوره كبيره غير الكوره اللي شالها المهدي سليمان. بقيه الماتش سمير فكري عامل خطوره على محمد اسماعيل وعمال يعدي منه، ومحمد اسماعيل يعمل معاه فاولات. وده ليه؟ مش عشان بس محمد اسماعيل، علشان محمد السيد اللي هو نزله مكان بتزيرة يلعب وينج رايت علشان يساند محمد اسماعيل دفاعيا، كان ضعيف جدا وما كانش في مستواه. وبالتالي كنت تحطه في نص الملعب وانقل شحاته عشان تقفل الجبهه اللي عامله لك الصداع دي. انما معتمد جمال انا مش شايفه مركز في الماتش، وكأن مفيش قاعد جنبه حتى مدرب يقول له او محلل اداء يقول له اعمل كذا. انا لازم ابقى انا قاعد بره شايف الملعب. طيب انت يا معتمد ناحيه الشمال عامله لك صداع من الدقيقه 67 لحد اخر الماتش، ليه ما تصرفتش؟ ليه ما رميتش شحاته ناحيه اليمين يسد مع محمد اسماعيل ويقفل الحته دي وحط محمد السيد في نص الملعب؟ بقيت الجيم كله سموحه بيلعب العاليه. حسام عبد المجيد اللي الناس انتقدته كتير النهارده رغم انه كان مهزوز في الشوط الاول بالذات، كان مهزوز جدا، انما حسام عبد المجيد هو السد المنيع اللي بيقفل لك اي كره عاليه او كره عرضيه. الونش غلط في واحده كانت هتيجي فينا جون اللي رجعها قصيره لمهدي سليمان، المهدي سليمان لحقها. اسماعيل في كوره طلعت اوت، جري ورا الكوره وهي طالعه اوت والاوت علينا، الراجل خدها لعبها بايده للفيرود بتاعه بقى جوه منطقه الجزاء، كانت ممكن تيجي فينا جول. يا جماعه الغلطات دي مش غلطات فرقه عايزه بطوله، الغلطات دي غلطات فرقه درجه تانية. ما ينفعش ان انت تغلطها، انت ما ينفعش تبقى بتلعب في الزمالك وتغلط الغلطات دي كده. انت محتاج نقطه واحده من ماتش سيراميكا ان شاء الله تاخد الدوري، لان بيراميدز اتعادل مع سيراميكا. الاهلي طبعا كسب انبي يعني 3-0،
الاهلي كسب انبي 3-0. انبي اللي كانوا بيدافعوا عن لباسهم البترولي قدام الزمالك وقدام بيراميدز، جم قدام الاهلي شالوا 3. ما اتفرجتش على الماتش، بس انا كنت متوقع ان انبي هيشيل من الاهلي.